السلام عليكم النهاردة هنتكلم عن طريقة فلاي ليدي لتغيير حياتك للأفضل ناس كتير مش بتلحق تعمل عليها وما وقت لأي حاجة وبتلف ورا الأولاد طول اليوم ونفسها بيتها يكون نضيف على طول في البداية خلينا نعرف فلاي ليدي عبارة عن ايه ومين هي صاحبة فلاي ليدي صاحبة نظام فلاي ليدي هي مارلي سلي وهي أمريكية الجنسية ومقصود بكلمة فلاي ليدي هي سيدة بتحب نفسها أخيرا يعني أخيرا حبت نفسها هذه السيدة ومش معناه السيدة الطائرة وده بسبب إن جالها اكتئاب ودخلت المستشفى لأن صحتها النفسية كانت سيئة لأن بيتها مش نضيف ومش عارفة تسيطر عليه ولما خرجت من المستشفى قررت انها تسترجع حياتها وتنظمها وعملت النظام ده اللي بيخلي بيتها نظيف على طول وهو موجود على موقع فلاي ليدي وفي خطوات كتير للنظام لكن في أهم واحد وتلاتين خطوة على مدار الشهر كل يوم خطوة واحدة بس تعمليها وده اسمه البيجانر سيستم مارليسي ليه بتقول انك لازم تعملي كنترول سيستم في البيت وبتكتبي كل يوم مهماتك اللي هتعمليها في اليوم ده وبتحطيها في المطبخ سواء مشتريات او تنظيف او وصفات او مهمات عليك أول خطوة هي حوض نظيف بالليل الحوض لما بيكون نظيف ده بيفرق في نفسيتك لما بتصحي وبيأثر على يومك فاحرصي قبل ما تنامي إن الحوض يكون نظيف وبيلمع وده يكون من روتينك الليلي كل يوم مطلوب منك إنك تغسلي الحوض زي ما بتغسلي الطبق وتخليه يلمع تاني خطوة جهزي نفسك من الراس للقدمين كأن في ضيوف جايين بالظبط من أول تسريحة شعرك وتناسق هدومك لحد جسمك لان تصرفك بيكون مختلف عن انك تلبسي البيجامه او لبس النوم ونضفي وانت متشيكه عشان نفسيتك تكون احسن تالت خطوه استعملي قصاصات الورق في كل مكان بتحتاجي تفكري نفسك فيه بحاجه سواء في المطبخ او في اوضه النوم او في شنطتك وقت الخروج ودي حاجه مهمه جدا لانها بتساعدك انك تفضي مخك من التفكير وبتخفف من ضغوط اليوميه اللي انت بتتعرضي ليها رابع خطوه ما تعمليش اكتر من مهمة في نفس الوقت اشتغلي على واحدة بس ولما تخلصيها ادخلي في بعدها خامس خطوة حافظي على روتينك الصباحي والمسائي دايما الخطوة رقم ستة قسمي الحاجات اللي انت عايزة تعمليها لبيبي ستابس عشان ما تتخضيش ان الحاجات كبيرة عليكي وتلاقي نفسك تلقائيا بتهربي منها ومسك الموبايل مثلا او بتضيعي وقتك في اي حاجة عشان ما تعمليش المهمة الصعبة دي زي ما انت بتشوفيها وهي كبيرة على بعض رقم سبعة حددي المنطقة الساخنة وهي المناطق سريعة الفوضى زي مثلا غرفة المعيشة وظبطي التايمر على خمس دقايق بس عشان تنقذي فيهم الغرفة دي تمانية اعملي روتين قبل النوم زي انك تجهزي الليست اليوم التاني وتشوفي هتاكلي ايه مثلا بكرة او روتين العناية الشخصية الخاص بيكي تسعة اعملي دفتر مراقبة اليوم اللي هو البلانر عشان ينظم لك اليوم كله رقم عشرة انك تخصصي خمس دقايق عشان تنقذي فيهم مكان بيفرق كتير جدا في الوقت وبيوفر مجهود كبير قوي عليكي رقم حداشر حددي 15 دقيقة يكون فيها معاكي كيس فاضي وتحطي فيه اي حاجة مكركبة الاوض كلها او اي حاجة مش في الاوضة الصح او اي حاجة عايزة تترمي او غسيل فتشي عن اي حاجة مش في مكانها الصح عشان ما توصليش لمرحلة الكراكيب والبيت يخرج عن السيطرة 12 اعملي صفحة في البلانر اليومية بتاعتك للحاجات اللي بتخليكي دايما متفائلة سواء جملة او حاجة حلوة في حياتك بتشجعك وارجعي لها لما بتكوني متضايقة وما تنسيش اهم حاجة تكافئي نفسك بشوكولاتة مثلا او في اخر اليوم كافئي نفسك بفيلم او فشار او اشتري لنفسك حاجة اهم حاجة ما تنسيش نفسك خالص عشان تحمسك انك تنجحي اكتر واكتر 13 قسمي بيتك لخمس مناطق مطبخ اكل معيشة نوم حمامات وشوفي كل منطقة في دول تقدري تسيطري عليها ازاي وتحطي نظام تمشي عليه للمناطق دي 14 استعملي النتيجه ولازم تعملي يوم تكتبي فيه خطه للايام الجايه رقم خمستاشر ما تنسيش ترتبي السرير اول ما تقومي على طول رقم ستاشر خصصي وقت للسوشيال ميديا ما تتعديهوش عشان ده اكبر حاجه مضيعه للوقت وما تخليهوش يسرق منك شغل البيت سبعتاشر ثبتي وقت معين للنوم ولو ظبطي نومك اكيد البيت كله هيظبط نومه معاكي 18 ما تنسيش تكتبي وصايا مهمة لنفسك وعادات عايزة تغيريها وحطيها في مكان قريب من عينيكي عشان تفتكريها دايما 19 استمري أهم نقطة هي الاستمرار ما تتحمسيش في الأول وبعدين تفقدي الحماس ده وتزهقي وتوقفي في النص أهم حاجة هي الاستمرار والاستمرار هو مفتاح النجاح 20 الغسيل وده ليه أربع مراحل اول حاجة انك تلميه تاني حاجة مرحلة الغسيل تالت حاجة انك تنشريه رابع حاجة انك تطبقي الغسيل وترجعيه مكانه واحد وعشرين حاولي دايما تنظمي دفتر يومياتك وتمشي عليه رقم اتنين وعشرين خصصي وقت انك تستريحي فيه انتي مش في ماراثون عشان ما تتعبيش وانتي شغالة تلاتة وعشرين الحمامات نظمي جدول لتنظيف الحمامات على حسب افراد اسرتك وده مش بياخد اكتر من عشر دقايق من يومك رقم اربعة وعشرين انك تعترفي بالجميل انك بتكتبي شكرا لأي حاجة حصلت في يومك وكل شخص وكل موقف جميل ممتنة ليه خمسة وعشرين اساسي عادات كانت صعبة عليكي تعمليها وعادات سيئة عايزة تتخلصي منها ستة وعشرين جهزي العشاء بشكل مسبق عشان ما تتفاجئيش بيه سبعة وعشرين ابتسمي وانتي شغالة حتى لو مش حاسة انك مبسوطة 28 الروتين الأسبوعي ما تنسيش تنظمي سواء مشتريات أو تنظيفات أو تفريز أكل 29 قرري من أول اليوم ده أنك هتتغيري رقم 30 ما تخرجيش أكتر من اللي هترتبيه في ساعة واحدة حتى وقت التنظيف ما تخرجيش كل حاجة عشان تنظفيها وحتى لما تيجي تذاكري ما تطلعيش المكتب كله وما تحمليش نفسك فوق طاقتها 31 وآخر حاجة انجزي كل مهماتك بأسرع ما عندك عشان يكون عندك وقت للراحه بعدين وتقدري تستمتعي فيه مع اسرتك وتعملي اللي انت عايزاه من غير ما تزنقي نفسك وبكده نكون خلصنا فيديو النهارده ، اهم حاجه تكوني مقرره من جواكي انك تتغيري تغيير ايجابي ، اتمني تكونوا استفدتوا فيديو النهارده واشوفكم علي خير في فيديو جديد وتحدي 30 يوم مع فلاي ليدي